محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما اليوم إن شاء الله هنبدأ الدرس الأول من دروس مادة المصطلح. والمفروض إن الكتاب المقرر هو كتاب نزهة النظر بشرح لغة الفكرة للحافظ ابن حجر العسقلاني عليه رحمه الله. الكتاب لغته لغة متعمقة، لغة علمية، صياغتها فيها شيء من البلاغة العلمية الدقيقة اللي هي هتحتاج مننا علشان نشرح الكتاب. هيحتاج مشقة من الشارح ومشقة من المتلقي. ليه؟ لأن هنحتاج فك عبارة الحافظ، ثم بعد ذلك نحتاج أن نشرح القاعدة التي يتكلم فيها الحافظ. ففي السنة الفائتة عملنا مقدمة لكتاب نزهة النظر، بحيث لما ناخد المقدمة دي بأسلوب عصري يسهل علينا الدخول في الكتاب، وهي شاملة لكل مسائل كتاب نزهة النظر، بحيث لا يبقى لنا بعد دراسة هذه المقدمة إلا المرور مر الكرام على نزهة النظر، لكن بعد أن نكون قد استوعبنا غالب أو كل مسائل نزهة النظر. والمذكرة اللي بين حضراتكم اللي هي مذكرة السرور والفرح لتقريب مادة المصطلح دي اللي تم شرحها في بداية السنة الفائتة لإخوانكم في سنة أولى كمقدمة لكتاب نزهة النظر، هي شاملة لأغلب مسائل النزهة بأسلوب بسيط سين وجواب، اللي يستوعبها إن شاء الله يعني لن يحتاج كثير عناء إذا دخل لكتاب نزهة النظر. المذكرة أرجو أنها تكون مع الجميع، واللي يعني لم يأخذ نسخة الرجاء أن هو يملي اسمه للأخ أنس الخارج علشان يصور له نسخة منها إن شاء الله، لأن دي مهمة جدا جدا جدا. وأما كتاب النزهة كما وعدناكم بإحضاره اليوم فهو بالفعل حاضر، لكن النسخة اللي تم إيجادها في المحلات نسخة أغلى من اللي احنا تكلمنا عنها. النسخة اللي قلنا لكم عليها كانت ب 7 جنيه أظن، النسخة اللي بره مش عارف 12 ولا 13. فاحنا قررنا حجبه وعدم إعطائكم إياه علشان يكون بيننا وبين بعض مصداقية، مش هنقول لكم ده ب 7 ودلوقتي ب 13، لا احنا هنركنه وهنرجعه وهنجيب لكم النسخة إن شاء الله اللي اتفقنا عليها. إلا بنجدها هيكون كل واحد من حضراتكم يعني مخير إنه يحصل على النسخة من أي مكان أراد، لكن إلى أن يحصل ذلك هيكون إن شاء الله شرحنا من المذكرة. إن شاء الله هنستخدم في الشرح القراءة والكتابة على السبورة، واللي عنده أي سؤال من الإخوة أو الأخوات هيتقدم به مشكورا، إما في أثناء الدرس لو سؤال ملح، أو لو سؤال لا يتعلق بالدرس تعلق بسيط فيكون السؤال بعد الانتهاء بإذن الله. وهيتم تدبير المايك للأخوات علشان يتابعوا معانا بإذن الله الأسئلة والأجوبة، لكن إلى أن يحصل ذلك لو عندهم أي استفسارات سيرسلونها إلينا مكتوبة عن طريق الأخت الإدارية اللي معاهم فوق، وهي توصلها لنا إن شاء الله ويتم الإجابة عنها كلها بإذن الله. مادة المصطلح يا إخواتنا مادة في منتهى البساطة، لكنها ليست مادة حفظ، إنما هي مادة إيه؟ لا، مادة المصطلح لا هي مادة حفظ ولا هي مادة إيه؟ فهم. بمعنى لو أنت سألت أي مشتغل في الحديث أو أي مدرس لمادة المصطلح أنت آخر مرة راجعت القواعد دي إمتى؟ مش هيفيد. ليه؟ لأنه ما بيراجعهاش. ليه ما بيراجعهاش؟ لأنه مش حافظها ولا فهمها، لكنه إيه؟ حصل بينه وبين مادة المصطلح معايشة. حصل بينه وبين مادة المصطلح المعايشة اللي هي العلماء بيسموها بعد 10 و15 و20 سنة من الدرس بيسموها الايه؟ الملكة. فأنا أتمنى إن أنا يعني أستطيع مع حضراتكم إن إحنا نوصل للمرحلة دي، أن يكون المصطلح مادة إيه؟ معايشة. ما تهتمش إنك تحفظ المصطلح، واهتم إنك تفهم المصطلح كخطوة أولى للمعايشة. أول ما توصل للمعايشة أنت ما تحتاجش بعد سنة واثنين وثلاثة وأربعة إنك تراجع قواعد المصطلح، أنت كده وصلت للمرحلة المطلوبة من المصطلح. تمام؟ مادة المصطلح العلماء بيتكلموا أول ما يتكلمون عن تعريف علم المصطلح. تعريف علم المصطلح. فلو قلنا سين واحد، طبعا الحاجات اللي أنا همليها دي مش موجودة في المذكرة. ما هو تعريف المصطلح؟
هو تعريف المصطلح. احنا هناخد الموضوع من تحت قوي قوي قوي، فمفيش حد فيكم يستحي انه يسال عن سؤال هو فاكر ان هو ملوش لازمه، ولا انه حاسس ان هو كده يعني الاخوه او الاخوات هيبصوا لبعضهم نظره فيها ايه؟ شيء من الدنيا ان هو مش فاهم القصه. لا، اثنان لا يتعلمان، اثنان لا يتعلمان، مستحي ومستكبر. اثنان لا يتعلمان، مستحي ومستكبر. ان حضرتك كنت مستحي او الاخت مستحي انها تسال لن تتعلم ابدا، واذا كان متكبر لن يتعلم ابدا. فدع عنك الكبر والحياء، وطبعا لا يقال لا حياء في الدين، لكن الله لا يستحي من الحق. علم المصطلح هو العلم بالقواعد، العلم بالقواعد التي يتوصل بها إلى معرفة صحيح الحديث من ضعيفه. العلم بالقواعد التي يتوصل بها إلى معرفة صحيح الحديث من ضعيفه. يعني إيه الكلام ده؟ يعني علم أصول الفقه هو إيه؟ قال لك العلم بالقواعد اللي عن طريقها تستطيع إنك تكون فقيه. طب علم النحو هو إيه؟ العلم بالقواعد التي عن طريقها نستطيع إن احنا نرفع الفاعل وننصب المفعول ونجر الإيه؟ المجرور. إيه هو بقى علم المصطلح؟ العلم بالقواعد التي من خلالها نستطيع أن نحكم على الحديث بالصحة أو بالضعف. تمام؟ ده تعريف علم الإيه؟ المصطلح. ويسمى أيضا علم أو علوم الحديث، يسمى أيضا بعلوم الحديث. يبقى إذن المصطلح يطلق عليه مصطلح ويطلق عليه علم الإيه؟ علم الحديث. طيب، من أول واضع لعلم المصطلح؟ من أول واضع لعلم المصطلح؟ أول واضع لعلم المصطلح يعني أول من تكلم بقواعد هذا العلم مين؟ مين؟ الرامة الرموزي. مين يقول تاني؟ ابن الصلاح. مين يقول ثالث؟ مين يقول ثالث؟ أول، إن صح التعبير، أول متكلم بقواعد علم المصطلح الله عز وجل. أول متكلم بقواعد المصطلح الله عز وجل. إزاي؟ قال الله عز وجل: إن جاءكم فاسق بنبأ إيه؟ فتبين. هو إيه علم المصطلح؟ لما يجي لك حدثنا فلان عن فلان عن فلان، تتبين هل الحديث ده ثابت عن النبي عليه الصلاة والسلام ولا مش ثابت؟ هل الراوي ده ثقة ولا الراوي ضعيف؟ فربنا عز وجل قال: إن جاءكم فاسق بنبأ إيه؟ فتبين. طيب العكس إيه؟ إن جاءكم مؤمن ثقة بنبأ إيه؟ فاقبل. تمام؟ يبقى دي أول قاعدة من قواعد علم الجرح والتعديل. مش ده علم المصطلح؟ إن الخبر إذا جاءنا من طريق ثقة نقبل، إذا جاءنا من طريق ضعيف إيه؟ نرد. إذا أول واضع، وطبعا القرآن فيه آيات كثيرة. مثلا من قواعد علم المصطلح إيه؟ أن الصحابة كلهم عدول، كلهم ثقات. يعني إيه كلهم عدول كلهم ثقات؟ يعني لو أنا قلت لك حدثني رجل عن الشيخ الألباني، حدثني رجل عن الشيخ الألباني، وقلت كلام، هل ستقبل هذا الكلام مني؟ أنا عندك ثقة، تمام؟ والشيخ الألباني عندك إيه؟ ثقة. الرجل ده بقى حاله إيه؟ أنت عارفه؟ إذا أول ما يتبادر لذهنك إيه؟ مين الراجل ده؟ صح؟ يبقى أنت احتاج تسأل مين الراجل ده؟ ليه؟ عشان تعرفه. لو هو ثقة خلاص يبقى ثقة عن ثقة عن ثقة، يبقى الكلام سليم. أما لو واحد كذاب في الوسط دايما بيكذب، يبقى الشيخ الألباني ما قالوش الكلام ده، هو ألفه من عنده. تمام؟ طيب لو أنا قلت لك بقى إيه؟ حدثنا فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن رجل فلان عن فلان، يعني محمد عن أحمد عن علي، سميتهم لك أهو، وعرفت إن هم كلهم إيه؟ ثقات. تمام؟ عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، أنا سميت لك الرجل ده، سميته لك. طيب تقول لي لا معلش لازم أعرف هو أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي، هي فرق معاك؟ ما لو كان أبو بكر الحديث إيه؟ صحيح. لو كان عمر، عثمان، زيد، حذيفة،
الزبير كلهم ايه؟ اذا القاعده العامه في الصحابه ان كل الصحابه ثقات. كل الصحابه ايه؟ ثقات. اذا لا يضر ان اعلم من الصحابي الذي روى الحديث عن النبي عليه الصلاه والسلام، لا يضرني ان اعرفه او لا ينفعني ان اعرفه، ولا يضرني ان اجهله. اذا الصحابه كلهم عدول. طب من اين اخذنا هذه القاعده؟ من الايات الكثيره التي اثنى الله عز وجل فيها على ايه؟ الصحابه. ولا يثني الله عز وجل على صحابه نبيه الا اذا كانوا عدولا مؤتمنين على نقل هذا الدين. اذا القاعده دي خدناها منين؟ من القران. اذا من اول ما تكلم بقواعد الجرح والتعديل الله عز وجل في كتابه العزيز. ثم كان هذا، والمقدمة دي يعني مش مشكلة تكتبوها، اكتبوا مثلا عناصر. أول ما تكلم جاءت أولى قواعد علم المصطلح في كتاب الله عز وجل من خلال الآيات التي تكلم الله عز وجل فيها عن التوسع في نقل الأخبار وتعديل الصحابة في آيات كثيرة من القرآن الكريم. طيب، هل علم المصطلح بعد القرآن الكريم حصل له نوع من الانقطاع؟ يعني ما كانش موجود، يعني القرآن وبعد كده مثلا الرامة الرموزي اللي هو يعتبر من أوائل المؤلفين في علم المصطلح قال لك لا، الصحابة كانوا يتلقون الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم مستخدمين لقواعد المصطلح. إزاي كانوا مستخدمين لقواعد المصطلح؟ مثلا احنا مش اتفقنا ان الصحابة كلهم عدول؟ طيب، عمر بن الخطاب كان ليه صاحب من الأنصار. عمر بن الخطاب كان ليه بيت وليه مصاريف، والأنصاري كان ليه بيت وليه ايه؟ مصاريف. وده لو تفتكروا من الآيات اللي قلناها ايه؟ لا تغير حياتك من أجل طلب العلم، إنما أنت ابن زمانك. فعمر بن الخطاب ما قالش ايه؟ أنا هسيب بقى أعمالي وأعطل حالي وأجوع عيالي وأقعد فين؟ مع النبي عليه الصلاة والسلام ويا له من شرف. لكنه اقتسم الأيام والحضور مع النبي عليه الصلاة والسلام أو عند النبي عليه الصلاة والسلام مع جاره الأنصاري. فكان الأنصاري يذهب للنبي عليه الصلاة والسلام يوم، وبعد كده يرجع لعمر بن الخطاب يقول له حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا وكذا وكذا. وبعد كده عمر يروح ثاني يوم يسمع من النبي عليه الصلاة والسلام الأحاديث، ثم يرجع فيخبر الأنصار. تمام؟ طيب، هل حد فينا يعرف اسم الأنصاري ده؟ حد يعرفه؟ طب محدش عرفه. طيب، عمر بن الخطاب مش اعتمد على نقله؟ اعتمد على نقل الراوي ده. تمام؟ طب إذا عمر بن الخطاب ليه اعتمد على نقل ده؟ لأن ده صحابة، والصحابة كلهم إيه؟ عدول. طب لو كان واحد تاني ضعيف أو كذاب، عمر كان ياخد كلامه؟ طيب، ابن عباس كان بيقول أو ابن سيرين كان بيقول كان الناس إذا قال الرجل منهم قال رسول الله ابتدرناه بأسماعه. ابن سيرين متقدم، محمد بن سيرين بيأخذ عن مين؟ عن الصحابة، صح كده؟ طيب، لما بيأخذ عن الصحابة، الصحابة كلهم إيه؟ ثقات، أخذوا عن النبي عليه الصلاة والسلام. تمام؟ قال فلما ركب الناس الصعب والذلول قلنا سموا لنا رجالكم. لما ظهرت البدع بقى فيه ناس ضعاف بينقلوا عن مين؟ عن الصحابة. بقى فيه واسطة، بقى فيه صحابي ومحمد بن سيرين واسطة فين؟ في الوسط. فقلنا سموا لنا رجالكم، فمن كان من أهل السنة أخذنا حديثه، ومن كان من أهل البدع رددنا إيه؟ حديث. إذا التابعين كمان هم كانوا بيشتغلوا بقواعد الجرح والتعديل. إذا وضع القرآن الكريم القواعد الأولى واللبنة الأولى لعلم المصطلح، ثم عمل به الصحابة، فكانوا ينقلون عن بعضهم بأنهم ثقات. فلما جاء التابعون ودخل الناس في البدع كانوا يأخذون من أهل الثقة ويتركون أهل البدع. فلما كثر الناس دخولا في الإسلام وكثرت البدع وتشعبت الفرق، وضع العلماء قواعد لعلم الجرح والتعديل. فأول ما وضع من قواعد علم الجرح والتعديل مقدمات بسيطة أو كلمات بسيطة في مقدمات الكتب. كلنا نعرف كتاب الإمام مسلم بن الحجاج اللي بيسمى الإيه؟ صحيح مسلم. في صحيح مسلم عامل مقدمة في علم المصطلح. الإمام ابن حبان وهو من المتقدمين ليه كتاب اسمه المجروحين. في حد من إخواننا هنا معاه عربية جلد رقمها إيه؟ ألف سين ده؟ في حد هنا معاه عربية جلد ألف سين ده؟ أو الأخوات؟ مفيش حد من الإخوة ناس عنده عربية جلد.
كلهم زي حد. الاخوات بقى تلاقيهم اللي عندهم اولاد. فالعلماء بعد ما كان المصطلح كلام كده بيتناقلوه بالألسن، وضعوا مقدمات، كلمات بسيطة في مقدمات الكتب، وبعد كده وجدوا الكلام ده غير كافي فألفوا كتب مستقلة. إذا المصطلح مر بكم مرحلة؟ 3 مراحل. المرحلة الأولى كلام منقول إما في القرآن أو على ألسنة الصحابة، بعد كده دخل في مقدمات الكتب، وبعد كده دخل في مؤلفات إيه؟ مستقلة، مؤلفات مستقلة. ومن أوائل الكتب اللي ألفت في المصطلح، طبعا المقدمة دي ضرورية لكن لا تشغلوا أذهانكم بها كثيرا، هي بمنتهى البساطة. أول من وضع قواعد الجرح والتعديل والمصطلح الله عز وجل أرشدنا إليه، ثم عمل لها النبي صلى الله عليه وسلم فكان يتحرى الأخبار، ثم عمل لها الصحابة، ثم لما جاء التابعون ودخل أهل الفرق والبدع كانوا يأخذون من أهل السنة ويتركون أهل البدع. وهو ده نفس المصطلح أو نفس المنطق اللي حضرتك هتمشي عليه. لما أقول لك حدثنا سفيان أو مثلا سفيان بن عيينة عن الزهري، هتروح تشوف سفيان بن عيينة ثقة ولا ضعيف؟ لو كان ثقة هتقبل إيه؟ حديث. لو كان ضعيف هترد إيه؟ حديث. هو ده نفس المنطق اللي الصحابة كانوا يعملون به. ابن سيرين قال فلما ركب الناس الصعب والذلول قلنا سموا لنا رجال. أما الصحابة فما كانش محتاج يقول إيه؟ كل مين اللي حدثك من الصحابة؟ لأن الصحابة كلهم إيه؟ كلهم ثقات، كلهم عدول. ثم بعد ذلك بدأ العلماء يكتبون كلمات عن المصطلح في مقدمات بعض الكتب، ثم بعد ذلك أفرادوا مؤلفات خاصة بعلم المصطلح. إذا ليس هناك واضع أساسي من البشر لعلم المصطلح، بخلاف مثلا علم العروض اللي هو علم الخاص بالشعر. أول واضع علم خليل بن أحمد الفرائي، وكذلك علم اللغة، وكذلك معظم العلوم كأصول الفقه. إذا المصطلح يا إخواننا تاني ما هو؟ العلم، قولوا بقى معايا، العلم بالقواعد التي يتوصل بها لمعرفة صحيح حديث من ضعيف. تمام؟ هذه أول فائدة في المصطلح. من أول وضع العلم المصطلح؟ أتمنى برضه الأخوات يقولوا معانا كأنهم معانا بالضبط عشان إن شاء الله يستوعبوا ويقوموا من الدرس وهم حافظين كل المسائل ما يحتاجوش يرجعوا. أول وضع المصطلح أو اللامنة الأولى الله عز وجل في الآيات التي تكلم فيها عن تحري الأخبار وتعديل الصحابة وتوثيقهم، ثم عمل الصحابة بهذا المنطق فكانوا يأخذون من بعضهم أنهم كلهم ثقات. فلما جاء التابعون ودخل أصحاب الفرق في الإسلام والأعجم في الإسلام كانوا يأخذون من الثقات ويتركون الضعف. ثم بعد ذلك ألف العلماء كلمات يسيرة في مقدمات الكتب، ثم أفردوا كتبا خاصة بعلم الجرح والتعديل أو علم مصطلح الحديث. طيب، بعد العلماء ما بيعرفوا علم المصطلح بيتكلموا عن أول واضع له، بيتكلموا عن أشهر الكتب، ودي إن شاء الله ستأتي معنا في أثناء الكلام. يتكلمون عن تقسيمات الحديث، يتكلمون عن تقسيمات الحديث، وده أول شيء موجود عند حضراتكم في المذكرة. أول سؤال في المذكرة أو أول عنوان في المذكرة إيه؟ أقسام الحديث من حيث عدد الرواة أو كثرة الطرق. الكلمة دي هنحتاج نبسطها، وعلم المصطلح يا إخواننا إذا كنا بناخد في السؤال دلوقتي دقيقتين بعد كده هناخد فيه 30 ثانية، بعد كده مش هنحتاج نشرح. ليه؟ علم المصطلح علم مالي الأول، والسؤال الأول بيفهم الثاني، والثاني بيفهم الثالث. فتصبروا وإن شاء الله سيكون من أفضل العلوم عليكم بإذن الله كما كان عند إخوانكم في العام السابق. سيدنا استغفر الله. أقسام الحديث من حيث عدد الطرق أو عدد الرواة. خطوات شوية كده ماشي، ولو كبر شوية بس كده ماشي. طيب، يعني إيه يا إخواننا أقسام الحديث من حيث عدد الطرق أو عدد الرواة؟ كلمة الطرق دي
حضرتك بتطلع على السلم على الحيطه كده ولا مسنود على السلم؟ مسنود. تمام. ايه سندك؟ السلم. ده اسمه ايه؟ مد. في هنا حاجه اسمها ايه؟ طريق وصلنا به هذا المد. صح كده؟ احنا ما شفناش النبي عليه الصلاه والسلام. كيف وصلنا هذا المد؟ عن طريق سند. عن طريق ايه؟ السند ده هو عباره عن ايه؟ ان البخاري بيقول حدثنا محمد عن احمد عن حذيفه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انما الاعمال بالنيات. تمام؟ يبقى احنا عندنا ده مكون من ايه يا اخوانا؟ سمعوني بقى اخوانا في الورق. ده اسمه ايه؟ وده اسمه ايه؟ ليه سموه سند؟ عشان ده هو اتسند عليه، اعتمد عليه في وصوله لنا. عشان كده سموه ايه؟ سند. يعني ايه؟ السند بتاعه. تمام؟ فده المد ده اتسند على ده. سمعنا بستخدم ايه؟ تشبيهات عاديه قوي. تمام؟ عشان كل اخواننا ان شاء الله يستوعبوا بلغه. ده اسمه مد وده اسمه ايه؟ سند. فلو حبيت اعرف السند ده بقى اقول ايه؟ اللي عارف بقى يرفع ايديه. الطريق المؤدية إلى المد. إذا السند هو إيه؟ سلسلة الرجال الموصلة إلى الإيه؟ المد، أو الطريق الموصلة إلى الإيه؟ المد. وهذه الطريق مكونة من محمد عن أحمد عن حذيفة، علي عن زيد عن عبيد، عثمان عن خالد عن عمر. تمام؟ إذا سلسلة الرجال التي وصلنا بها هذا المد تسمى سند. لها اسم ثاني؟ لها اسم ثاني اسمه ايه؟ اسناد. لها اسم ثالث؟ اسم ثالث اسمه ايه؟ طريق. اذا سلسلة الرجال محمد عن احمد عن حذيفة اما تسمى سند او تسمى اسناد او تسمى طريق. تمام؟ عرفنا ليه سموها سند؟ علشان المتن ده بيستند عليها في الوصول. وسميناها ليه اسناد؟ ليه سميناها اسناد؟ عشان برضه المتن بيستند عليها في الوصول. ليه سميناها طريق؟ ايوه، لان المتن ده جنى عن طريقها. تمام؟ اذا هذا السند سلسله الرجال اما ان يسمى سند او يسمى اسناد او يسمى ايه؟ طريق. يلي السؤال: هل المتن الواحد دائما ياتي باسناد واحد؟ بمعنى ايه؟ خلاص استوعبنا دي؟ كله مستوعبها ولا عيدها؟ كده مش هنستوعب خالص؟ طب سمعوني. الدراسه محتاجه كده يبقى الشغل كله في الاسناد. هو الشغل كله في الاسناد. أنا عارف إن 3 أرباعكم الصيفيين مدروخين بس هتفوق دلوقتي إن شاء الله. السؤال إحنا قلنا إيه؟ هنفهم كام ولا ننسى كتير؟ هل المتن سند واحد ولا سند واحد ولا سند دايما؟ هل المتن الواحد دائما يأتي بسند واحد ولا ممكن المتن الواحد يجيب سندين ويجيب 3 ويجيب 4؟ بصوا تعالوا ننقل المصطلح للواقع. تعالوا ننقل المصطلح للإيه؟ للواقع. وأنا لا أقصد هذا المثل، لكن حضراتكم الصحابة والنبي عليه الصلاة والسلام موجودين. تمام؟ والنبي عليه الصلاة والسلام بيخبركم بخبر. تمام؟ مثل حديث إنما الأعمال بالنيات، وعمر بن الخطاب جالس وسط. يا رب ما تحرمنا صحبتهم في الآخرة. فعمر بن الخطاب سمع إيه؟ إنما الأعمال بالنيات من النبي عليه الصلاة والسلام، وطلع بره قال إيه؟ حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم بصحبة أنصاري بدر. إنما الأعمال بالإيه؟ بالنية. طب هو عمر بن الخطاب لوحده يتكلم والتانيين كلهم ساكتين؟ ولا كل واحد برضه من الجالسين راح يتكلم؟ كل واحد من الجالسين راح يتكلم. تمام؟ يبقى لو قلنا النبي عليه الصلاة والسلام، النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة جالسين، تمام؟ لو عمر بن الخطاب جالس، عمر هيقول ايه؟ حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالايه؟ بالنيات. تمام؟ طيب عثمان جالس هو كمان هيقول ايه؟ حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال
المتن اللي النبي عليه الصلاه والسلام قاله ده وصل لنا دلوقتي من كام طريق؟ من 3. طيب لو واحد كمان رابع من الجالسين طلع برضه قال القصه دي وصل لنا 4 طرق. طيب خلي بالك، هو عمر بن الخطاب معانا؟ مش عمر ليه تلامذه؟ طب من تلامذته مين مثلا؟ ابنه عبد الله بن عمر. فعمر بن الخطاب لما روح البيت حدث الكلام ده لزوجته وابنه. فهنا ابن عمر هيقول لي ايه؟ حدثني ابي عمر بن الخطاب ان النبي صلى الله عليه وسلم ايه؟ قال. تمام؟ عثمان ليه برضه تلامذه. ابو هريره ليه ايه؟ تلامذه. تمام؟ طيب خلي بالك، هو ابن عمر احنا شايفينه؟ ليه تلامذه هو كمان؟ وتلميذ عثمان ليه ايه؟ تلامذه. وليه تلامذه؟ اذا لما تيجي تجمع الطرق اللي جات لك بيها روايه انما الاعمال بالنيات هتلاقي هنا كام طريق؟ 3. طب لو واحد كمان قال، واحد كمان قال في يا اخواننا اسانيد او احاديث تاتي من 100 طريق، وفي احاديث لا تاتي الا من طريق واحد. طب صورتها ازاي؟ ان النبي عليه الصلاه والسلام يكون حدث واحد لوحده، والواحد ده هو الوحيد اللي روى الحديث ده عن مين؟ عن النبي عليه الصلاه والسلام. فالحديث ده ملوش طريق ابدا للنبي الا من طريق مين؟ الراوي ده. زي مين؟ حديث انما الاعمال بالنيات ملوش طريق الا من طريق مين؟ عمر بن الخطاب. هقولها لحضرتك دلوقتي لكن بعد ما اخلص ان شاء الله. تمام؟ اذا يا اخواننا اما ان ياتي المتن عن النبي صلى الله عليه وسلم من طريق ايه؟ واحد او من 2 او 3 او 4 او 5. ده بيسموه ايه؟ طريق. وده بيسموه ايه؟ وده بيسموه ايه؟ وده بيسموه طريق. العلماء قال لك ايه؟ ما احنا دلوقتي عايزين نميز بين الاحاديث. لا يستوي الحديث اللي جالك من 100 طريق مع الحديث اللي جالك من ايه؟ من طريق واحد. قال لك لابد بقى نحط اسامي. الحديث اللي جالي من طريق واحد ليه اسم، والحديث اللي جالي من طريقين ليه ايه؟ اسم. زي ما انت تعمل ايه؟ واحد يقول لك ده النهارده حصل في الشغل كذا كذا. تمام؟ وانت الواحد ده يعني انت عارف ان هو بينسى كتير. ساعات برضه يفوتوا شويه حاجات كده ممكن يألفها. فده لما تسمع خبره تطمن له، لما تيجي تسمي الخبر ده دول وصف هتقول ايه؟ مشكوك فيه. هتقول الخبر ده ايه؟ مشكوك فيه. طيب بعد 5 دقائق واحد تاني جالك من نفس الشغل اكد لك نفس الخبر. ثالث اكد لك نفس الخبر. رابع اكد لك نفس الخبر. الخبر ده هتسميه بقى ايه؟ متيقن. تمام؟ اذا الاولاني انت اديته اسم ليه؟ لانه جالك من طريق واحد. والثاني لما جالك من اكثر من طريق غيرت الاسم بتاعه بعد ما كان مشكوك فيه صار ايه؟ متيقن واكيد. تمام؟ فقال لك الخبر ايه؟ الخبر دي ما سمعناهاش. الخبر اللي هو الخبر اللي هو الايه؟ المتن. اذا جاء من طريق واحد او 2 او 3 فهذا يسمى آحاد. الحديث المتن اذا جه من ايه؟ من طريق واحد او اللي كان ليه ايه؟ اسنادين او ليه 3 اسانيد ده يسمى ايه؟ آحاد. تمام؟ طيب لو ليه 20 30 40 حديث بيسمى ايه؟ متواتر. وهنشرح يعني ايه الكلام ده. هقول لك بص يا مشايخ، قال لك الحديث من حيث عدد الطرق اللي هي اسمها عدد الايه؟ الاسانيد ينقسم الى قسمين: متواتر، آحاد. متواتر وايه؟ وآحاد. تمام؟ قال لك المتواتر اذا كان للحديث الواحد، اذا كان للمتن سند واحد او 2 أو 3 ده بيسمى إيه؟ آحاد. تمام؟ طيب إذا زاد عدد الرواة عن 3 بالشروط اللي هناخدها دلوقتي بيسمى إيه؟ زاد عن
مش حد معانا؟ إذا زاد عن 3 يسمى إيه؟ متواتر. يعني إيه الكلام ده؟ قال لك عشان تميز بين الأحاديث من حيث كثرة الطرق يقسم العلماء الأحاديث باعتبار كثرة الطرق، يعني الطرق اللي جاية لنا لها الحديث إن كان طريق واحد أو طريقين أو 3 بيسمى إيه؟ أحاد، وهنشرحه دلوقتي. أما إذا زاد عن 3 يعني أو 10 20 30 ده بيسمى إيه؟ متواتر. سموه متواتر ليه؟ قال لك تشبيها بتواتر نزول المطر. نقطة ونقطة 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 ونقطة، ده بيقول إيه؟ تواتر المطر أي إيه؟ تتابع. تواتر المطر أي تتابع. إذا تتابع الرواة على رواية هذا الإيه؟ الحديث. أنا هقول لك ليه ما قالوش 2 أو 1. خلينا نشرح الأول المتواتر، لأن بعد شرح المتواتر بتتضح صورة الإيه؟ الآحاد. طيب إيه رأيكم تيجي نتابع الكتاب؟ أنا هشرح الموضوع، تمام؟ والحتة اللي أسيبها اسألوا فيها. ماشي الحال؟ نأجل الأسئلة لغاية ما أخلص الإيه؟ النقطة. بعد ما أدخل في السؤال الثاني على طول قول لي أنت سبت دي وسبت دي وسبت دي. ماشي الحال؟ طيب. إحنا اتفقنا إن عندنا فلان عن فلان عن فلان ده بيسمى إيه؟ طريق، أو بيسمى السند، أو بيسمى إسناد. قال لك إذا كان للحديث سند واحد فهو إيه؟ أحاد. 2 3 زاد عن كده 10 20 30 بيسمى إيه؟ متواتر. سموه متواتر ليه؟ تشبيها له بتواتر نزول الايه؟ المطر، اي تتابع نزول الايه؟ المطر. طيب. السؤال اللي عند حضرتك ما هي اقسام الحديث باعتبار الطرق والايه؟ والاسانيد، تمام؟ ينقسم الى قسمين وهما متواتر وهو ما له اسانيد كثيرة بشروط سياتي بيانها. فائدة: الحديث يعتبر صحيحا بدون تدقيق وبحث في اسانيده اذا ثبت ايه؟ تواتر. بمعنى زي ما اتفقنا هننقل برضه قواعد المصطلح الى الايه؟ الى اللغة. عندنا خبر مثلا في اي قناه من القنوات اللي مش حد بيتفرج عليها خالص، جابوا خبر ان حصل في امريكا 1 2 3 4. الخبر ده حضرتك تصدقه؟ طيب اذا جه في القناه الاولى والثانيه والجزيره والعربيه والبي بي سي وكل القنوات هتصدقوا؟ طيب هل هم ثقات؟ هل الاعلام ثقات؟ مش كله صحيح، بس الغالب على الاعلام ايه؟ انه بيألف. تمام؟ زي القصه اللي الشيخ الحوالي بيحكيها لعلكم سمعتوها منه، اللي هي بتاعت ذئب المعادي دي، سمعتوها؟ الشيخ بيقول زمان قوي كانوا واحد صاحبي مش لاقي حاجه يعملها خالص ولا لاقي مقالات يكتبها خالص، فعمل ايه؟ في العمود الرئيسي بتاعه في الجورنال قال ايه؟ ذئب في المعادي، وقعد يكتب ايه؟ شهاده شهود عيان، ذئب يسعى مش عارف ايه، وهجم على مين وعمل ايه وخلى ايه، وطبعا انتوا عارفين كان ايه؟ كان المعادي بيخافوا من القطط، فده دي، فكلهم قفلوا على عيالهم، محدش عارف يطلع ايه خالص، خايفين من مين؟ من الدين. طبعا رئيس الحي غلبان ما يعرفش القصه، قاعد يدور على الدين مش لاقي الدين. ايه اللي حصل؟ كلهم بقى وزراء وعمداء هناك جم شايلين مين؟ رئيس الحي، وجايبين رئيس الحي ايه؟ جديد، مهمته الاساسيه انه يدور على ايه؟ على الدين. تمام؟ الشيخ الحوالي بيقول لك ان الرئيس الحي التاني ده ايه؟ حلم، عارف القصه، فعلى طول جايب كلب كبير كده وبيطلقه في الشارع وجا رايح ايه؟ مسكه، وتاني يوم ايه؟ تم القبض على الايه؟ على ديب المعنى، والناس بالفعل صارت في الشوارع وصار الامر في منتهى الايه؟ السلاسه. فالاعلام في الاصل ان هو ايه؟ كذب، ضغط. فممكن يجي لك الخبر من قناه الجزيره ما يكونش توثقوا فيه عادي، او العربيه ما يكونش توثقوا فيه. طيب لما انضمت العربيه للجزيره للبي بي سي للقناه الاولى للقناه الثانيه للقناه مش عارف ايه اللي حصل؟ ضعيف جنب ضعيف جنب ضعيف جنب ضعيف. طمنوك ولا قلقوك اكتر؟ طمنوك صح؟ مش طمنوك؟
طب اتاكد، طب اتصل اشوف الشيخ الفلاني حصل ولا ما حصلش، تمام؟ لكن لما كل القنوات مع ان دي فيها ضعف ودي فيها ضعف ودي فيها ضعف ودي فيها ضعف 20 قناه جابت نفس الخبر، ده بيطمنك ولا لا؟ طب تعالوا ايه ناخد كل قناه لوحدها، لو الخبر ده لوحده هتقبله؟ مش هتقبله. طيب ليه لما انضموا لبعض حضرتك ما احتاجتش تدور عن الخبر؟ لانه انقلب بدل خبر واحد صار خبر ايه؟ متواتر. صار خبر متواتر. طب معنى كده ان الخبر المتواتر ما بحتاجش ادور على رجاله، بمعنى ايه؟ لما تقول حدثنا محمد عن احمد عن علي واجيب لك حديث، علشان تقبل الحديث ده او ترده ايه اللي يحصل؟ لازم تعرف محمد ثقه ولا ضعيف، صح؟ وبعد كده احمد ثقه ولا ضعيف. طب لو كلهم ثقات الا علي نرد الحديث ولا نقبله؟ نرد. يبقى لازم كلهم ايه؟ ثقات. تمام؟ هنشبه القصه دي بالجزيره. ده قناه الجزيره. يبقى لما جريت لك الجزيره الخبر لوحدها احتجت بايه؟ تتاكد. طيب لما جه واحد تاني عثمان عن واحد ثالث عن واحد ثالث وبعدين كمان واحد عن واحد عن واحد، وبعد كده كل دي طرق، ودي القنوات الايه؟ البي بي سي مثلا، ودي العربيه. احتجت تدور عن عثمان؟ احتجت تدور عن زيد؟ احتجت تدور عن حذيفه؟ ليه؟ لان لو كان محمد ضعيف عثمان قوي، صح؟ لا يعقل ان 20 واحد رووا الحديث كلهم ايه؟ كلهم ضعاف. اذا كان لهم 5 ضعاف فعندنا 15 ايه؟ ثقات. اذا ما هي فائده الحكم على الحديث بالتواتر؟ ان حضرتك لا تحتاج انك تدور ورا الرجاله بتوعه. اما لو كان حديث جاي من طريق واحد بس او 2 بس ما ينفعش تقبله الا لما تبحث محمد ثقه ولا ثقه. ليه؟ لان يعقل جدا ويقبل المنطق ان محمد ضعيف وعثمان ضعيف. وارد ولا مش وارد؟ لكن لما 20 واحد، يعني هل يعقل ان حضراتكم دلوقتي يعني ايه اللي بيشرح دلوقتي اسمه احمد خاطر، واحد طالع بقى مبسوط قوي من الدرس يقول لي يا خبر ابيض ده الشيخ ابو اسحاق النهارده ادانا درس، وكلكم بتقولوا ايه؟ احمد خاطر. مين اللي غلطان بداهة؟ 50 واحد غلطانين وواحد هو اللي صح ولا العكس؟ اذا الكثره دي بتفيدك ايه؟ انك ما بتدورش، ما خلاص احمد خاطر ده 50 بيقولوا، اما الشيخ ابو اسحاق جاي لنا من طريق واحد بس فده انا هرده. اذا فائده الحكم على الحديث بالتواتر ايه؟ عدم الاحتياج الى البحث والتدقيق عن رجال السند. اما لو كان سند واحد عشان تقبله لازم تبحث ده محمد ده ثقه ولا ضعيف؟ طيب عثمان احمد ثقه ولا ضعيف؟ علي ثقه ولا ضعيف؟ طب لو كان 2 برضه تحتاج تدور، 3 تحتاج تدور. اول ما ندخل بقى في المتواتر قال لك المتواتر ده اللي هو يكون مروي ب 10 اسانيد 20 اسناد. اذا كان فيهم اسناد ضعيف ففي 20 قوي، لو في 2 ضعاف في 15 قوي. اذا الحديث المتواتر هو تعريفه بقى اللي موجود عندنا سين 2. ما هي الشروط التي لا بد من توافرها لكي يحكم على الحديث بالتواتر؟ طيب احنا اتفقنا ان في متواتر وفي ايه؟ احاد. السؤال بقى علشان احكم على الحديث بالتواتر ايه هي المواصفات اللي لابد من توافرها في المنتج علشان اديله شهاده الايزو؟ ولا اي منتج بياخد الشهاده دي لابد فيه من شروط ومواصفات تكون موجوده علشان اديله الايه؟ الشهاده دي. قال لك المواصفات دي هي عباره عن ايه؟ 4 شروط او 5 شروط. الشرط الاول اللي هو احنا قلنا عليه ايه؟ ان يكون له طرق واسانيد ايه؟ كثيره، وده احنا ايه؟ شرحنا. اذا الشرط الاول ما ينفعش حديث جاي لنا من طريق واحد نقول عليه ايه؟ متواتر، ولا 2 ولا 3. ليه؟ لان ال3 دي لا يقال عنها اسانيد ايه؟ كثيره. الكلام في 10 اسانيد و20 اسناد و50 اسناد، وورد بعض الاحاديث ب 100 اسناد. يبقى اذا الشرط الاول لكي يحكم على الحديث بالتواتر انه يكون ايه؟ له اسانيد وطرق ايه؟ كثيره. 2 ان يستحيل اتفاقهم على الكذب. ايه؟ ما مكتوب عندك في المذكره.
احنا بنقرأ بس بالمذكر. أن يستحيل اتفاقهم على الإيه؟ يعني أن يستحيل اتفاقهم على الكذب. خلي بالكم معايا، مش احنا قاعدين اهو وكلنا ناس طيبين أخلاقنا عالية ما بنقبلش الرشوة خالص، بس إيه؟ ضعفنا مرة، تمام؟ أو بلاش حضراتكم، جماعة من الوضاعين الكذابين قاعدين مع بعض في جلسة 50 وضاع 50 كذاب، الناس اللي بيألفوا الأحاديث على النبي عليه الصلاة والسلام. قالوا إيه رأيكم؟ تيجي نألف حديث؟ قالوا ممتاز، الفكرة دي ممتازة. ولما احنا كتير قوي كده الجماعة المسلمين دول بيقولوا إيه؟ الحديث المتواتر اللي بيجي من أسانيد كتيرة ما بندورش وراه، فنخترق الإيه؟ الحديث ونخترع الحديث. قال لك لا، الشرط الثاني مع الكثرة أن يستحيل أن يتفقوا على الكذب. إزاي يستحيل يا عم الشيخ؟ قال لك يكون الإسناد الأولاني محمد ده من مصر، وعثمان ده من العراق، والثالث ده من سوريا، والرابع من فلسطين، والخامس من الأردن، والسادس من الإمارات وعمان وقطر. طب دول هيجتمعوا ازاي عشان يتفقوا على الكذب؟ إذا لما يكون الحديث جاي لك طريق له جاي من مصر، واحد من الصحابة نزل مصر حدث بالإسناد، واحد من الصحابة نزل الشام حدث بالإيه؟ بالحديث. منطقي إن هيجي لك طريق للحديث من مصر لأن الصحابي نزل مصر وحدث بيه، وهيجي لك إسناد من الشام لأن الصحابي نزل الشام وحدث بالإيه؟ بالحديث. إذا بتاع مصر هيلتقي بتاع الشام عشان يتفقوا على الكذب إزاي؟ قال لك الشرط الثاني أن يستحيل أن يتفقوا على الكذب. طب ده يحصل إزاي؟ كأن يكونوا من بلدان الإيه؟ مختلفة. طب في صورة ثانية حد يجيبها لي؟ أنا كاتبها؟ أن يكونوا علماء ثقات، يعني أحمد بن حنبل والشافعي ومالك قاعدين في جلسة مثلا، يعني دول هيتفقوا على الكذب؟ وجود الأئمة الثقات دول يطمنك إن الحديث ده إيه؟ هم سامعين وما ألفوهوش. يبقى لو كانوا ضعاف إيه اللي يطمنك؟ إنهم يكونوا بعاد عن بعض، ما قابلوش بعض. طب إذا كانوا أئمة ثقات من بلد واحدة مفيش مشكلة. إذا الشرط الأول لاعتبار الحديث متواتر إيه يا إخوانا؟ طيب يعني إيه؟ حد يجيبها لي بصيغة ثانية. هذه الشروط أو لابد من توافرها في الحديث لكي يحكم عليه بالتواتر. حد يترجم لي كلمة لأن يحكم عليه بالتواتر دي. صحيح. أيوه، لأنه أول ما تقول متواتر بقى حديث إيه؟ خد الشهادة على طول. أما حديث أحاد أقول لك استنى، أما أدور عن إيه؟ عن الرجالة بتوعه. ولذلك العلماء يشددون في هذه الشروط، لأن بتوافر هذه الشروط أنت تجزم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال وتستخرج منه الأحكام وتعمل به. ثلاثة، أن تكون هذه الكسرة في جميع طبقات السند. خلي بالكم بقى من الحتة دي. لو لاحظتوا في الأسانيد اللي أنا كاتبها ودي برضه كلها موجودة، هنعتبر إن دول مثلا 20 إسناد. في حاجة يا إخواننا إحنا سمينا ده اسمه إيه؟ إسناد، وسميناه إيه؟ سند، وسميناه طريق. طيب محمد ده اسمه إيه؟ مش اسمه إيه يعني محمد بن مين؟ رجل. ما هو رجل إيه؟ سند، رجل، سيد، طبق، ناقل. كل دي أسماء يصح أن تطلق على الراوي، لكن اللي يهمنا دلوقتي تسميته بإيه؟ إن السند ده عامل زي إيه؟ أي أكل ليه طبقات. حد يفتكر لنا أكل؟ إيه؟ مشاميل طبقات، صح؟ الرواق اللي احنا عارفينه بيبدأ إيه؟ لازم نحن صايمين يعني. بكل إيه؟ طبقة. ليه سماها طبقة؟ لأن أنتوا لو وقفنا السند ده يا إخوانا هتلاقي النبي عليه الصلاة والسلام، وبعد كده وأنت نازل بيقرب مننا الصحابة، وبعد كده فهم في الزمن واقفين كده. في الزمن إيه؟ واقفين كده، فعاملين زي طبقات الإيه؟ سامحوني في الأمثلة دي، ولله المثل الأعلى، والنبي عليه الصلاة والسلام الصحابة مقامهم أعلى من ذلك. لكن كل واحد إيه؟ من دول طبقة، كل واحد من دول إيه؟ كأنها أعمار، تمام؟ فقال لك دي اسمها إيه؟ طبقة الأولى في السنة، ودي اسمها إيه؟ طبقة الثانية في السنة، ودي اسمها إيه؟ طبقة الثالثة في إيه؟
إذا كل المعاصرين لبعض والعايشين في قرن واحد بيسموا إيه؟ طبقة. تمام؟ إذا قال لك الشرط الثالث أن توجد هذه الكثرة في كل طبقة من طبقات السنة. بمعنى إيه؟ خلي بالكم، هنا عندنا إيه؟ محمد، وهنا عثمان، وهنا زيد، وهنا علي، وهنا خالد. عندنا في الطبقة الأولى دي كام؟ 11 مثلا. الطبقة الثانية عندنا أحمد، علي، عثمان، وزيد، خالد. عندنا في الطبقة الثانية 15. تمام؟ الطبقة الثالثة 14. تمام؟ إذا عندنا كثرة في الطبقة الأولى ولا لا؟ وكثرة في الطبقة الثانية ولا لا؟ وكثرة في الطبقة الثالثة ولا لا؟ طيب تصوروا معايا بقى السند ده. خلاص فهمنا ده؟ ده من شروط التوازن. طيب لو كان عندنا أحمد كان شيخ وليه تلامذة كتير قوي ولف الدنيا كلها، جاب عن المشايخ كلهم، فهو اللي سمع من مين؟ من علي. وهو اللي سمع من مين؟ من زيد. وهو اللي سمع من مين؟ من عثمان. يعني الحديث ده سمعه من الشيخ ابو اسحاق ومن الشيخ مصطلح العدد ومن الشيخ طارق بن عبد الله. نفس الحديث لف على الشيوخ وجمع نفس الحديث من ثلاث مين؟ 3 مشايخ، وكان ليه تلامذة كتير برضه. فلما قعد للدرس بيدي حصه في الحديث كان موجود من تلامذته مين؟ وعثمان ومين؟ واي حد. اذا في الطبقه دي عندنا كام؟ 11. وفي الطبقه دي عندنا كام؟ 14. لكن في الطبقه دي عندنا كام؟ 1. يبقى هل هذه الكثره توفرت في كل طبقه من طبقات السند ولا اتقلت في طبقه؟ الحكم في الاحاديث بقى للاقوى ولا للاضعف؟ ليه بقى؟ ليه بنحكم في الحديث للاضعف؟ لا هو احنا بنقول القاعده ان الحكم في الحديث للاضعف. يعني ايه الحكم للاضعف؟ لو كان عندنا سند فيه 10 رجال 10 رواه، تمام؟ كلهم ائمه ثقات اعلام مفيش بعد كده، وفي واحد في وسطهم كذاب. الحديث ده نحكم للائمه الاعلام ولا نحكم للكذاب ان الحديث ده موضوع وكذب؟ اللي بيقولوا الاعلام. ليه بقى؟ تمام. طيب مين تاني بيقول نفس القول؟ يدافع عنه. عايزين حد يدافع عن القول ده. شيخ هم مش مع بعض، ما يتقابلوش. يتقابلوا يعني ازمنه مختلفه. لا انت موافق على القول ده؟ محدش يرد عليه. طيب حد موافق على القول ده؟ طب حد يرد عليه. محدش يرد في الليل في كذاب. طب ما في كذاب والائمه دول هنوديهم فين؟ يعني احنا عندنا اخواننا الامام مالك روى عنه الشافعي، عنه احمد بن حنبل، ائمه كبار قوي، وفي الوسط واحد كذاب. كذا معانا هو لا الجماعه بتوع الصف الاخير دول بحبهم دول اصلا، كنت دايما اقعد كده. قول لي يا اخي. بصوا المصطلح مش قرآن. يعني ايه مش قرآن؟ اغلط. كان بعض السلف لما كان يتكلم في مسائل العقيده يقول ايه؟ يقول لا تكلموا في شيء ان اخطاتم فيه قيل اخطأوا، او تكلموا في شيء، يقول تعالوا نتكلم او تعالوا نتكلم في شيء ان اخطأنا فيه قيل اخطأوا، ولا تكلموا في شيء ان اخطأتم فيه قيل كفر. سأل القضاء والقدر والحاجات العويصه دي دول خليها على جنب، ادرسها بس واقتنع بيه. اما الفقه اما المصطلح فاذا اخطأنا يقولوا ايه؟ اخطأوا، فغلط على راحتك. احنا هنا مهمتنا ان احنا ايه؟ احنا قلنا هننقل المصطلح من ماده جافه، ماده في الكتب، الى ماده ايه؟ ممارسه، معايشه. فكل اللي على باله حاجه يقولها. الاخوات ان شاء الله لما نجيب لهم ضيف هيقولوا هم كمان على الاخر. فانت ايه اللي في بالك؟ لا مش ده السؤال اللي بسأل عليه. انا بقول دلوقتي الامام مالك بيروي عن احمد عن الشافعي وفي كذاب في الوسط. هل الحكم لهذا الكذاب ام الحكم للائمه الاعلام؟ طب حضرتك هو الكذاب ده الكذاب في الطبقه اللي هو فيها لوحده ولا في طرق كتير تانيين فيها ناس صغار في نفس الطبقه؟ لا هو بس لوحده. لا هو لوحده يبقى الحديث ضعيف. الحديث ضعيف. الحكم للكذاب. طب الائمه دول يا اخواننا هنوديهم فين؟
حديث متواتر لو حديث هو مش متواتر، هو كذاب واحد في الوسط اللي مش متواتر يضعف الحديث. طب الأئمة دول يا إخوان ما اتصال السند بالكامل يا شيخ. لا مش انقطاع، ده هو موجود يا باشمهندس. هو عشان هو آخر واحد هو اللي لأن هو ممكن يكون هو اللي اختار، هو اللي عمل. أيوه يعني إيه بقى؟ يا شيخ هو لا حديث قال له صح بس نقله غلط. ده نقله غلط. عليه الصلاة والسلام. تمام. ناخد بالأحمر. جميل. انتوا كده دول سؤالين. السؤال الأول، هل نحكم للكذاب ولا إما الأعلام؟ قال لك لا طبعا، تحكم للمين؟ تحكم للكذاب. ليه تحكم للكذاب؟ خلي بالكم ده اسمه إيه؟ كذاب. يعني مفيش أئمة أعلام أصلا، ده هو اللي مخترعهم. يعني كان في واحد وهيجي لكم في سنة مش فاكر اسمه كان إيه والله. في مسألة المصطلح العلماء مختلفين فيها. هل الحسن البصري سمع من أبي هريرة؟ يعني أبو هريرة حسن شاف أبو هريرة وسمع منه ولا لا؟ فواحد من الكذابين دول قاعد فضغط قوي من الجماعة اللي قاعدين يتجادلوا دول، فقال حدثنا فلان عن فلان عن فلان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سمع الحسن من أبي هريرة. هو النبي كان عنده الحسن؟ بس هو عايز يحط الإشكال. طب ده لما نقول حدثنا فلان عن فلان عن فلان، أئمة أعلام كلهم، وكان في أئمة أعلام ولا هو اللي اخترعهم؟ فوجود الكذاب في وسطهم ده دليل إن مفيش أئمة أعلام أصلا. ده هو اللي إيه؟ اللي اخترع. واحد برضه نفس القصة كده، كان متعصب لمين؟ لأبي حنيفة. فبيقولوا له ما أنت شايف الشافعية عاملين فينا إيه؟ قال لهم حدثنا فلان عن فلان عن فلان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يكون في أمتي شاب أضر عليهم من إبليس يقال له محمد ابن إدريس وأبو حنيفة سراج أمتي. وخلاص فضل الإشكال. طب فلان عن فلان عن فلان اللي هو جابهم دول موجودين؟ إذا وجود الأئمة الأعلام في سند في وضاع ده دليل إن هو جايبهم يزين لهم الإيه؟ يزين لهم السند. تمام كده؟ طيب ليه بقى إحنا بنحكم للضعيف؟ قال لك لأن الأحاديث دي سيؤخذ منها أحكام، سيبنى عليها عبادات، فهذه العبادات لا تبنى على شيء ضعيف. قالوا فاحتياطا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم لا يقبل أبدا من إيه؟ من ضعيف، إنما الحكم لمن؟ للأضعف. لا عادي، أقولها لك كده تفكرني بيها لو تنسى، عشان هي خارجة عن موضوع الإيه؟ موضوع الفقه. تمام؟ إذا يا إخواننا الشرط الأول في الإيه؟ المتواتر إيه؟ سمعوا لي بقى. قولوا بقى الشرط الأول. وهي المحاضرة بعد المغرب الاثنين هيجتمعوا يجمعوا الشيء. الشرط الأول كسرة الايه؟ يعني في كل سندين أو ثلاثة. 15 صح؟ طب لو سندين أو ثلاثة اسم محمد؟ أحد. طب سنة؟ ثلاثة؟ خمسة؟ إذا واحد اثنين ثلاثة يسمى إيه؟ أحد. الشرط الثاني الأخوات يرددوا معانا مشروع. استحالة اتفاقهم على الإيه؟ والاستحالة دي تيجي إزاي سيدنا؟ طبعا سامحوني أنا هعرف الأسامي مع الوقت. عدم انتمائهم لمكان واحد كان يكونوا من بلدان متعددة أو أن يكونوا أئمة إيه؟ أئمة أعلى. الشرط الثالث أن تكون هذه الكسرة مهندسة. أن تكون هذه الكسرة في كل طبقة من طبقات الإيه؟ وإيه هي الطبقة؟ اللي هم الجماعة اللي كانوا عايشين. يعني حضراتكم دلوقتي اسمكم طبقة واحدة. ليه؟ في تاخدوا من المشايخ هم وعايشين في إيه؟ في فترة زمنية واحدة. أما الشيخ الألباني فهو طبقة غير الشيخ الحويني طبقة إيه؟ غير. يبقى الشرط الأول أن تكون كسرة طرق وأسانيد. اثنين استحالة تقوم على الكذب. الثالث أن تكون هذه
يتفقوا فيها على الكذب، ممكن يكونوا في وقت واحد وفي بلد واحده لكن عمرهم ما قابلوا بعض. تمام؟ او ده مات بعد ده وده مات قبل ده والدنيا ايه؟ مش متشبكه. لو اجتمعوا كلهم في نفس الزمن في نفس الوقت يعني كلهم وقعدوا على مثلا هنكتب حساب على 50 نفس البلد نفس المكان. نفس البلد نفس المكان اللي هم كلهم كذابين مثلا شله مثلا دول يبقى ده دليل انه يعني اجتماع يا اخواننا الكذابين على حديث واحد ده دليل على ايه؟ ان هم اللي جابوه. طب لو هم يعني ايه؟ بص انا اضرب لكم مثلا الشيخ ابو اسحاق كان دايما يضربه في القصه دي. بيقول لك لو واحد عنده ايه؟ انفلونزا، واحد ايه؟ يعني ايه؟ صباعه معور شويه، والثاني ايه؟ رجليه يعني توجعه سنه، والرابع عنده مغص، والخامس عنده اسهال، والسادس عنده صداع، والرابع عنده زغلله. تمام؟ وبعدين عايزين ايه؟ ينقلوا المكتب ده من مكانه، هيعرفوا؟ هيعرفوا. ليه؟ لان ضعفهم ايه؟ خفيف، وده بيكمل ده وده بيكمل ده. تمام؟ طب لما واحد بقى ايديه الاثنين مقطوعين ورجليه مقطوعين، والثالث ما بيشوفش ولا بيسمع، والرابع شرحه، والخامس شرحه، دول هيعرفوا يعملوا حاجه؟ اذا هناك ضعف اذا اجتمع الى مثله قواه، وهناك ضعف اذا اجتمع مع مثله خسف به الارض. فكن 50 كذاب هم اللي يجيبوا الحديث ده دول بس، ده دل على ايه؟ هم اللي اخترعوه. والا لو كان الحديث ده موجود يعني عند حد، كان في حد من العدلين جاب، اشمعنى انتم يعني؟ فاجتماع الكذابين على حديث مما يقوي الظن بانه مما صنعت ايدي. طيب الشرط الرابع اتفقنا اذا اختل شرط، الشروط يا اخواننا لابد ان تجتمع. دول 4 شروط، اذا وجد 3 شروط واختل شرط ينزل على طول من المتواتر. تمام؟ لابد من اجتماع الايه؟ ال4 شروط مع بعضها. الرابع، طيب لا في مساله هنا في نقطه دي، ولا يشترط تساوي العدد في جميع الطبقات. لو لاحظتوا انا قلت هنا عندنا كام؟ وعندنا كام؟ مش شرط 11 لكن المهم يكون عندنا كسره وهنا ايه؟ كسره وهنا كسره. دول بقى 10 دول 50 دول 100، المهم يكون عندنا ايه؟ كسره، ولا يشترط تساوي الكسره في كل طبقات السند. الرابع أن يكونوا استفادوا هذا الأمر الذي أخبروا عنه وأخذوه بطريق محسوس. أنا هستأذنكم لحظة. تعبتوا ولا لسه؟ تعبتوا؟ لا لسه. هنكمل بس شوية صغيرين إن شاء الله. الشرط الرابع من شروط الحديث المتواتر، يعني الشرط الرابع الذي لا بد من توافره لكي يحكم على الحديث بالايه؟ بالصحة. طبعا الصحة المقصود هنا الصحة المطلقة بلا قيود، وإلا ان في أحاديث أخرى غير المتواتر يحكم عليها بالايه؟ بالصحة، لكن بالايه؟ بالقيود والشروط والبحث عن أحوال الرجال. الشرط الرابع أن يكونوا استفادوا هذا الأمر الذي أخبروا به أو أخبروا عنه وأخذوه بطريق محسوس، كأن يكون رأوا أمرا فأخبروا به أو سمعوه فأخبروا بما سمعوا. يعني إيه الكلام ده؟ عندنا أخبار كلنا يجزم بصحتها وتأكدها وثبوتها. لو قلنا الولد أصغر من أبيه، حد يعرف يناقش القصة دي؟ الواحد نصف الايه؟ الاثنين. ده خبر محتاج بحث، محتاج تدور القصه دي جايه لنا عن طريق مين، ولا بمجرد سماعه انت تيقنت انه صحيح ثابت اكيد. تمام؟ طيب هذا الخبر الذي اخبرتك به الولد اصغر من ابيه، الواحد نصف الاثنين، انا ادركته بطريق محسوس ام بطريق معقول؟ المحسوس يعني ايه؟ يعني شيء يدرك بالحواس. يعني هقول ايه؟ قصة الهجرة، هجرة النبي عليه الصلاة والسلام، هذه قصة متواترة وردت من طرق كثيرة جدا وفي القرآن، مش محتاجة البحث، لكن دي قصة نقلت إلينا لأنها عقلت أم لأنها رؤيت؟ الرؤية دي طريق ايه؟ إذا الخبر الذي أخبرنا به الراوي أخذه بطريق ايه؟ طريق السمع بطريق الايه؟
من شروط الحديث المتواتر أن يكون هذا الخبر الذي أخبروا به مما يدرك بالإيه؟ بالحواس. إن كان فيه نبي اسمه محمد عليه الصلاة والسلام. هل حد فينا شافه؟ لكن هل حد فينا محتاج يدور كان فيه نبي اسمه محمد ولا فيش؟ ليه؟ لأنه نقل إلينا نقلا متواترا. كل الجيل بتاع الصحابة نقل إن كان فيه نبي اسمه محمد. وبعد كده جيل التابعين عليه الصلاة والسلام. وبعد كده جيل التابعين وتابعي التابعين إلى يومنا إيه؟ هذا، ونحن ننقله إلى أبنائنا. طب أبنائنا بيحتاج يدوروا ويشوف إيه أبويا ده ثقة ولا مش ثقة؟ ليه؟ لأن الجيل كله أخبر بهذا الإيه؟ الخبر، لكن أخبرنا بشيء عقلناه أم شاهدناه اللي هم رواه الصحابة. إذا وجود نبي عليه الصلاة والسلام اسمه محمد هذا مما رؤي بالإيه؟ بالعين، لكن له ليس مما عقل بالإيه؟ بالعقل. إذا أن يكون هذا الخبر الذي أخبروا به مما يدرك بالإيه؟ بالحواس، لا مما يدرك بالإيه؟ بالعقل. إذا توافرت هذه الشروط الأربعة اللي هي إيه؟ قولوا بقى معايا كله. أن يكون له طرق وأسانيد. اثنين، أن يستحيل تقوم على الكاذب. ثلاثة، في كل طبقة من طبقات الإيه؟ السنة. أربعة، أن يكون استفادوا هذا الخبر عن طريق الإيه؟ بطريق محسوس، كان سمعوا شيئا فأخبروا به أو رأوا شيئا فأخبروا به. إذا توفرت الشروط الأربعة على طول تديله ختم الإيه؟ الصحة من غير ما تدور على أسانيد، لأن إحنا قلنا لو في سند ضعيف هيبقى السند الثاني إيه؟ قوي، تمام؟ الثالث قوي، الرابع إيه؟ قوي. قال سين 3: هل هذه الكسرة محدودة بعدد معين؟ طبعا. قال ليس لها عدد معين ولا يشترط تساوي العدد في الطبقات. لو احنا قلنا ايه؟ 11 14 15 مش مهم. وليس معنى ذلك ان يكون الحديث الذي رواه ثلاثة مثلا متواترا. ليه؟ لان المروي عن ثلاثة في كل طبقة يسمى ايه؟ احاد، ويسمى يعني الاحاد ده مسمى عنه. ليه تفاصيل؟ التفصيلة دي 3 عن 3 عن 3 يسمى ايه؟ مشهور، وهناخد ان شاء الله تفصيل الكلام ده دلوقتي. اذا هذه الكسرة احنا قلنا ايه؟ ان يرويه عدد كثير. قلنا ان يرويه 10، ان يرويه 7، ان يرويه 11، ما قلناش الكلام ده، انما قلنا ايه؟ ان يرويه كسرة. الكسرة بتاعت حضرتك بتختلف عن الايه؟ الكسرة. وفي عدد كلنا نتفق ان هو ايه؟ قلة، وفي عدد كلنا نتفق ان هو ايه؟ كسرة. اذا ليه احنا حطينا السؤال ده في المذكرات؟ لان بعض الناس تكلموا قالوا واقل عدد ليه 7، اقل عدد ليه 10. الكلام ده غير صحيح. ليه؟ لان 7 ائمه اعلام، لو قلنا مثلا دول 7 في الطبقه دي، محمد عن عثمان عن علي زيد عبيد، الخمسه دول محمد ده إمام كبير قوي، وعثمان فقيه كبير قوي، وده عالم فح، وده ثقة حجة. ال7 دول يوزنوا ال70 دول. صح كده؟ ال7 أئمة أعلام دول في الطبقة الأولى، وعندنا في الطبقة الثانية 20. ال7 أئمة أعلام أفضل ولا 20 ناس عاديين؟ إذا ال7 دول لما اجتمعوا غلبوا مين؟ ال10. فأنت لو قلت لي أقل شرط، أقل حد ليه 10، وجينا عندنا 7 أئمة كبار، تقول لي لا ده مش متواتر، ما ينفعش. إذا الكسرة ليس لها عدد إيه؟ معين، لكنها لا تنزل إلى حد الإيه؟ الأحاد. يعني 3 ما يبقاش عليه إيه؟ متواتر. إذا كده حضرتك بتقول ان فاهم السؤال ده؟ فاهم السؤال ده؟ هتقول لي معنى كده نقول 4 متواتر. لا، 4 متواتر لا. طب انت بتقول ما 3، انا قلت 3، لكن 4 دي هل انت تطمئن وتثق وتديها الحكم من غير ما تدور؟ قال لك لا، 4 دي حاجه لا هي تحت ولا ايه؟ ولا فوق. احنا الان بنتكلم عن ايه؟ عن في عدد فوق كلنا متفقين اللي هو ايه؟ كسر. وفي عدد اللي هو لغايه ايه؟ 3 متفقين اللي هو ايه؟ احاد. في بقى عدد بيلعب بين الاثنين دول. العدد ده بيختلف من حديث الى حديث. بيختلف من حديث إلى حديث. ممكن حضرتك بتدرس سند في 4 تديله حكم عالي قوي، وتدرس سند تاني فيه 6 وتديله حكم نازل قوي.
ودي اللي بيسموها يا اخواننا الحكم لكل حديث على حده. الان احنا بناخد ايه؟ قواعد عامه. اما لما حضرتك تيجي بقى تدخل في الاحاديث هتلاقي كل حديث له تكه عن الحديث الثاني. دي ما ينفعش تتاخد في المراحل الايه؟ الاولى. تمام؟ اذا دول 4 شروط للمتواتر اذا توافروا حكما للحديث بانه متواتر. لو فيها 4 طبقة واحدة والباقي 11 20 وده نفس السؤال هيجي ان شاء الله. طيب احنا خلاص خلصنا سين ايه؟ 3. طيب هل في كتب سين 3 فيها سؤال؟ سين 3 دلوقتي هنا مكتوب لأن الحديث المروي عن 3 في كل طبقة يسمى مشهور. كلمة في كل طبقة دي صحيحة؟ ولا ممكن طيب. يكون طبقة واحدة ويسمى الشيخ إبراهيم بيسأل إن إحنا بنقول هنا إيه؟ لأن الحديث الذي رواه 3 في كل طبقة يسمى إيه؟ مشهور. عندنا من أقسام الحديث الآحاد ما يسمى بالمشهور، وهناخد دلوقتي تفصيل. صورة المشهور إيه؟ إن يكون رواه 3 في كل طبقة. هنا 3 برضه. هنا زيد وهنا محمد. الطبقة الأولى فيها كم؟ والطبقة الثانية فيها كم؟ والطبقة الثالثة فيها كم؟ تمام؟ الحكم للأعلى ولا للأدنى؟ للأعلى صح؟ للأدنى؟ نحكم بقى الآن طبقة؟ هو كلهم زي بعض. كلهم زي بعض. مفيش أعلى ولا إيه؟ ولا أدنى. يبقى ده اسمه حديث إيه؟ مشهور. ليه؟ لأنه 3 عن 3 عن 3. الصورة الأولى للمشهور. طب الصورة الثانية 3 وهنا 5. الطبقة دي فيها إيه؟ والطبقة دي فيها كام؟ 6. الحكم للأعلى ولا للأدنى؟ للأدنى. يبقى ده برضه اسمه إيه؟ مشهور. لأن أقل طبقة فيه إيه؟ 3. تمام؟ طيب الطبقة دي فيها 3 والطبقة دي فيها 2 والطبقة دي فيها 3. الطبقة الأولى فيها 3 الطبقة الثانية فيها 2 الطبقة الثالثة فيها إيه؟ 3. الحكم للأدنى ولا للأعلى؟ يبقى ده مشهور؟ قال لك لا، ليه اسم ثاني هناخده دلوقتي. إذا المشهور إما إن ال3 يكونوا في كل طبقة أو كتير في كل طبقة لكن أقل طبقة إيه؟ 3. أما لو كان أقل طبقة 2 نديها المسمى بتاع الاثنين، أقل طبقة 1 نديها مسمى الإيه؟ الواحد. طيب بعد كده هل اعتنى العلماء بجمع الأحاديث المتواترة؟ يعني العلماء حطوا لنا القواعد دي وبعدين قال لك دور بقى براحتك؟ قال لك لا، هم حطوا القواعد وبعد كده وفروا على حضرتك عناء البحث عن الأحاديث الإيه؟ المتواترة، فألفوا جملة من الكتب في الأحاديث الإيه؟ المتواترة. إذا عرض عليك حديث تبحث عنه في الكتب دي، فإذا وجدته علمت أنه متواترا وإلا فلا. من أشهر الكتب المؤلفة في الأحاديث المتواترة الأزهار المتناثرة في الأخبار المتواترة للإمام جلال الدين السيوطي، ومنه أيضا قطف الأزهار المتناثرة في الأخبار المتواترة، وده كتاب اختصره السيوطي من الكتاب الأول. الكتاب الأول كتاب إيه؟ موسع، جاء السيوطي فاختصر منه هذا الكتاب. ومنه أيضا نظم المتناثر من الحديث المتواتر للكتاني بالفتح للإيه؟ للكتاني مش للكتاني. تمام؟ دول 3 كتب من أشهر الكتب المؤلفة في الأحاديث الإيه؟ المتواترة. يبقى لو جيت حضرتك سؤال اذكر كتابين من الكتب المؤلفة في الأحاديث المتواترة، هتقول إيه؟ الأزهار المتناثرة. الأخوات يرددوا مشهورات والقطف البحر. 2 قطف الأزهار المتناثرة من الأحاديث في الأخبار المتواترة. 3 نظم المتناثر من الحديث الإيه؟ في المتواتر. طيب محدش بقى يبص في الإيه؟ طفى؟ بس أصلا هنا واخدها إيه؟ فحث. طيب آخر شيء نختم به حتى نترك لكم وقتا للدعاء في ساعة الجمعة، ومسألة القرآن يعني نحن لم ننساها، لكن بزحمة بس يوم الجمعة والساعة الأخيرة والقصة إن شاء الله نترككم مع التذكار. سين بعد كده ما فائدة الحكم على الحديث المتواتر؟ كله يحط الإيه؟
في الكراسة. حد بقى يقول لي فائدة الحكم على الحديث المتواتر؟ حكم صدر النشر. لا أنا عايز كل دول قد إيه؟ أنا هسأل الإشراف. عارف سيدنا؟ طب احكي على الحديث. محمد اتفضل. الحديث المتواتر ده بنحكم بصحته على طول. تمام. إذا فائدة الحكم على حديث التواتر الاطمئنان بأنه ثابت وصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولسنا بحاجة إلى البحث عن أحوال رواته ولا التدقيق هل ثبت أم لا. قال الاطمئنان أن الرواة حفظوا هذا الحديث وأنه ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، بأننا لا نبحث عن أحوال رجاله لأن هذه الكثرة تفيد الاطمئنان لحفظهم الحديث، فيحكم على الحديث بالصحة، بل أقوى درجات الصحة. لا يستوي حديث وارد من طريق واحد أو طريقين، مع حديث وارد من كم طريق؟ من 50 طريق، لا يستوي. وبعد كده قال ما هو القسم الثاني من أقسام الحديث باعتبار الطرق، اللي هو الايه؟ طب حد بقى ما يبصش في الكراسه كده مشكورا ويقول لي ايه هو تعريف الاحاد؟ احنا اتفقنا ايه؟ تعليقكم تلحظوا ان العبارات اللي بقولها مش هي اللي في الكتاب، لكن هي نفس الايه؟ المعنى. حد يقول لي بقى ما هو تعريف الحديث الاحاد وانا هسال اللي ما رفعش ايده. ترفع الخمسه؟ طيب خليها على المره. واحد او اثنين او ثلاثه. طب ده تعريف سيد حضرتك. لا الصف الثاني. الذي يقل عدد الطرق فيه عن ثلاثه. سيد تمام. الحديث الاحاد احنا قلنا المتواتر ايه؟ اتفق وجد فيه 1 2 3 4. حديث بقى ده المتواتر. الاحاد ايه؟ ما فقد شرطا او اكثر من شروط الايه؟ نقدر على طول للايه؟ للاحاد. يعني لو كان فيه كثره كثيره جدا لكنها في كل طبقات السند الا ايه؟ طبقه، ده متواتر؟ ليس متواترا. طيب الحديث فيه كثره كتير قوي لكن ممكن يتفقوا على الكذب، يدخلوا في المتواتر المحكوم بصحته؟ لا. اذا الاحاد هو ما فقد شرطا او اكثر من شروط الايه؟ المتواتر. قال الشرط القسم الثاني هو الايه؟ الاحاد. واحنا اتفقنا للاقسام دي يا اخواننا للحديث باعتبار ايه؟ عدد الطرق او كثره الرواه او كثره الاسانيد او الايه؟ الاسم. قال الاحاد وهو تعريفه الذي لم يبلغ حد الايه؟ التواتر، ولم تتوافر فيه شروط المتواتر السابق او السابق ولم تتوافر فيه شروط المتواتر السابق ذكرها او اختل فيه شرط من شروط الايه؟ طب المتواتر ده كم قسم؟ المتواتر كم قسم؟ قسم واحد. المتواتر كم قسم؟ طب الاحاد قال لك 3 اقسام، وده ان شاء الله اللي هنبدا فيه باذن الله في المجلس الثاني الاسبوع القادم ده. الاسبوع اللي بعد القادم ان شاء الله، واحنا سنعلق ورقه بميعاد استئناف الدراسه باذن الله تجدونها بعد الانصراف. اتفضل. ده سؤال برضه جميل. احنا كاتبين هنا تقسيم الحديث او اقسام الحديث باعتبار كذا. هل معنى كده ان في اعتبارات ثانيه؟ قال لك طبعا في اقسام ثانيه للحديث باعتبارات ثانيه. طب من اعتبارات لو قلنا مثلا انتوا لسه ما درستوش مصطلح او اغلبكم، تمام؟ مع ان ما شاء الله انا شايف ان عندكم خلفيه، والاخوات انا حاسس برضه ان هم نشيطين وبيجاوبوا. لو قلنا ما هي اقسام الحديث باعتبار القبول والرد او باعتبار الصحه والضعف؟ ما هي اقسام الحديث باعتبار الصحه والايه؟ تحرروا من الايه؟ من المصطلحات والامور النظاميه. فكر في سؤالي هتلاقي الجواب. مش دايما يا اخواننا الجواب بتكون الحاجه الامريكيه، لا ساعات الحاجه بتكون واقفه على مناخيرها، مش لازم تبص بعيد قوي. ودي يعني ده عيب المصريين عاده، دايما بيصعبوا. لو قلنا ما هي اقسام الحديث باعتبار الصحه والضعف؟ صحيح وضعيف. صح كده؟ يبقى اقسامه باعتبار الطرق متواتر واحد، باعتبار الصحه والضعف طب باعتبار القائل هو الحديث كمان في اعتبار قائل؟ قال لك طبعا الحديث اللي هو المتن ده ممكن يكون القائل بتاعه النبي عليه الصلاه والسلام، وممكن يكون القائل بتاعه مين؟
الصحابي وممكن يكون الايه؟ هل ده اسم وده اسم وده اسم؟ قال لك طبعا. اذا كان القائل هو النبي عليه الصلاه والسلام فده اسم، واذا كان القائل هو الصحابي فده ليه اسم، واذا كان القائل التابعي فمن بعده ده ايه؟ ليه اسم. كل التفاصيل ان شاء الله ستاتي معنا مستوفاه في الدروس القادمه ان شاء الله عز وجل. الاخوات لم ينزلوا لنا اي اسئله، فارجو ان يكون استوعبنا الدرس جيدا، ولو في اي اسئله ان شاء الله شاركنا بها. اتفضل. ايه؟ طرق الطرق يا اخواننا، الشيخ بيسال، الباشمهندس بيسال، هل الطرق معناها لحظه كده انا كتبت ايه؟ علي بن ابي طالب مثلا، زيد بن حارثه، عثمان بن عفان، دول ثلاث ايه؟ صحابه، كل واحد من الصحابه ليه تلميذ وده ليه تلميذ وده ليه تلميذ، فكل طريق مختلف عن الطريق الايه؟ متى يعد الثلاثه دول طريق واحد ومتى يعد ثلاث طرق؟ قال لك يعد ثلاث طرق اذا كان عن ثلاث صحابه. اذا كان عن ثلاث ايه؟ صحابه يبقى في ثلاث طرق الحديث ده جن عن النبي عليه الصلاه والسلام. لكن لو كان علي بن ابي طالب هو اللي حدث زيد، وعلي برضه هو اللي حدث مين؟ احمد، وعلي برضه هو اللي حدث مين؟ محمد، يبقى في الحقيقه ايه؟ الحديث ده جن من طريق واحد من الصحابه، من طريق واحد من الايه؟ الصحابه، على حسب عدد الصحابه تكون كثره الايه؟ الطرق. فلو في صحابي واحد وبعد كده في 10,000 تلميذ للصحابي ده بيسمى كم طريق؟ طريق واحد. طب لو في صحابيين طريقين ثلاثه، اذا كثره الطرق انما تحدد عن طريق مين؟ عدد الصحابه الذين رووا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. التفاصيل دي ان شاء الله هناخدها تباعا عشان بس ما ايه لا صور بس معلش. وعندك الكتب اللي نزلت احاديث متواتره كده، يبقى صحيح البخاري يبقى كل احاديث متواتره موجوده فيه. بالاضافه ده سؤال ماكر شويه. عشان بس احاديث موجوده صح كتاب، يبقى اكيد في احاديث متواتره. ده سؤال ذكي قوي وانا اول مره اسمعه. هل معنى البخاري ومسلم اصح الايه؟ الكتب، هل معنى ذلك ان فيها كل الاحاديث المتواتره؟ المنطق بيقول كده، لكن الواقع مش بيقول كده. ليه بقى؟ ليه؟ البخاري ومسلم يا اخوانا لم يشترطوا جمع كل الاحاديث الصحيحه ولا اعلى الاحاديث الصحيحه. بمعنى ايه الكلام ده؟ البخاري اعلى من مسلم ولا مسلم اعلى من البخاري؟ البخاري اعلى من مين؟ صح كده؟ طب الحديث اللي مروي في البخاري ومسلم اعلى ولا اللي مروي في البخاري بس؟ قال لك الحديث اللي جابه البخاري في صحيح وجابه مسلم في صحيحه اعلى من الحديث اللي جابه البخاري ايه؟ لوحده. والحديث اللي جابه البخاري لوحده اعلى من الحديث اللي جابه مسلم ايه؟ تمام كده؟ يبقى احنا عندنا القاعده بتقول ايه؟ ما تعبتوش ولا ايه؟ تعب. بصوا يا اخوان، ودي نختم بها ان شاء الله علشان اللي عايز ايه؟ يتفرغ للقاعده. بص، عندنا دلوقتي البخاري ده هنديه من الصحه كنسبه تقريبيه 95%. وعندنا مسلم هنديله من الصحه نسبه تقريبيه ايه؟ 90. فالحديث اللي في البخاري هنديله 95 من الصحه، اما الحديث اللي في مسلم هنديله كام؟ 90. تمام؟ طب هل معنى الكلام ده ان كل حديث في مسلم هنديله 90 وكل حديث في البخاري هنديله 95؟ قال لك لا طبعا. ازاي؟ مش انت قلت درجه البخاري 95؟ قال لك ده باعتبار الغالب. الغالب يعني ايه؟ يعني واحد فينا ذكي قوي وعالم قوي. هل معنى كده انه لازم في كل موضوع يكون عالم قوي وذكي قوي؟ ممكن في مره ايه؟ عقله يعني يخيب، عقله يخدعه، عقله يخذله. لكن انت اديته منين؟ ان هو عبقري بحكم الايه؟ الغالب. لكن العبقري ده ممكن ما يفهمش حاجه واحد غلبان زي حالتي يفهمها. تمام؟ طب معنى كده ايه؟ ان الحديث المتواتر عالي قوي ومع ذلك ممكن ما يكونش في مين؟ في البخاري ومسلم. ليه؟ لان البخاري ومسلم ما قالش انا هجمع الاحاديث الصحيحه كلها، ما اشترطش على نفس القصه دي. لكن الكلام ده طبعا كلام ببادئ النظر، لكن محتاجين نعمل ايه بقى؟ نمسك الاحاديث المتواتره نفرها في مين؟ نشوفها موجوده ولا لا. فانت لو عملت لنا القصه دي تبقى ممتازه.
يعني احنا نوفر لك الثلاث كتب دول مثلا، تمام؟ وتخضر لي وتمسك الاحاديث دي فعلا، يعني دي حاجه برضه جميله، انا اول مره اسمع بيها. هل البخاري ومسلم جاب الاحاديث المتواتره؟ المشهور في السؤال ده يا اخوانا